كل متفق من اول لحظه مع ترامب، وقالها عبد الله، وقالها السيسي، وقالها ابو مازن، وهم قاعدين على نفس الكرسي على نفس القضيه. ابو مازن في الضفه تهجير وخيانه بيتم على رؤوس الاشهاد. ابو مازن اللي خد قرار فجائي، قلت لك عنوانه بالامس: ايقاف اي مساعدات لاهالي الاسرى او اي حد يقاوم اسرائيل. يوقف دفع رواتب لاسر السجناء الذين شاركوا في اعمال عنف ضد اسرائيل. ده ابو مازن بتاع الضفه، ده ابو مازن. تزامن مع ده تهجير الناس في الضفه. اكتر من 40,000 واحد تم تهجيرهم في الضفه. 40,000 بني ادم تم تهجيرهم في الضفه. اوقف عباس ابو مازن نظام دفع رواتب لاسر السجناء الفلسطينيين من بينهم الذين شاركوا في اعمال عنف ضد اسرائيل، وتهدف الخطوه الى فزلنه العلاقات من الفازلين مع الاداره الجديده للرئيس الامريكي دونالد ترامب، حيث تقول ان ما يسمى بصندوق الشهداء يقدم مكافآت للعنف ضد اسرائيل. 40,000 فلسطيني تم تهجيرهم بسبب عدوان الاحتلال على مدن ومخيمات شمال الضفة الغربية. كل متفق ولا لا؟ هيئة شؤون الأسرة استعجبت جدا من قرار ابو مازن وتوقيته. بقرار بمرسوم بالأمس يقضي بإلغاء قانون الأسرة والأنظمة واللوائح المتعلقة بالشهداء والجرحى. ونحن نعتقد بأن قرار على هذا المستوى، يعني أنا بعتبر أنه قانون الأسرة والمحررين واللوائح اللي بتضبط يعني آلية خدمتنا بشرف لعائلات الشهداء والجرحى هي اللوحة الأجمل في بيتنا الفلسطيني. احنا دائما نكون بدنا نرمم البيت الفلسطيني، بدنا نعزز البيت الفلسطيني، بدنا نمتن البيت الفلسطيني. هذه هي اللوحة الأجمل والتي كانت محل إجماع، وكلكم كنتوا تراقبوا وتتابعوا أنه كل شيء اختلفنا فيه، كل شيء إلا هذا الموضوع ما اختلفنا. حاجة الراجل تساءل قال لك ازاي نطلب من الناس انها تتصدى للاحتلال واحنا سايبينهم يتقتلوا وبنمنع عنهم كل معونة. المرتب الشهري اللي كانوا بياخدوه، ازاي يتصدوا للاحتلال؟ ما احنا مش عايزين حد يتصدى للاحتلال. اليوم بنقول على الناس ان يتصدوا بالمقاومة الشعبية، ان يصدوا لقطعان المستوطنين ولجيش الاحتلال. طب اللي بتصدى شو بيعملوا له؟ بطخوا او بحبسوا. يعني اللي بتصدى قعد 3 احتمالات: يا بنجرح، يا بيستشهد، يا بنقسر. طب شو نعمل معه؟ بس احنا بنقدر نطلب منه كله تصدى، وبعد ما يتصدى من كله بنعرفكش مين الاخ؟ هو ده العنوان. العنوان لا غزة ولا التهجير ولا بتاع، العنوان هو يجب ان يخرس ويدفن كل صوت مقاوم في تلك الأمة. ده العنوان. قال لك لما يقاوم قول له يبيع شعارات قوم سلمي، لما يقاوم ويعتقل تعمل له ايه؟ ابو قلب قاسي. ايه اللي هتعمله لهؤلاء؟ ازاي المرسوم ده؟ هيئة الأسرة في الضفة في صدمة شديدة. الله برجوكم تعملوا مقاومة شعبية سلمية، مشان الله. وين هالمقاومة الشعبية السلمية اللي لازم نعملها؟ طب اليوم بنقول على الناس ان يتصدوا بالمقاومة الشعبية، ان يصدوا لقطعان المستوطنين ولجيش الاحتلال. طب اللي بتصدى شو بيعملوا له؟ بطخوا او بحبسوا. يعني اللي بتصدى قعد 3 احتمالات: يا بنجرح، يا بيستشهد، يا بنقسر. طب شو نعمل معه؟ بس احنا بنقدر نطلب منه كله تصدى، وبعد ما يتصدى من كله بنعرفكش مين الاخ؟ هذا ليه؟ هذا ليه؟
حاجة تطير العقل. بيتم قطع كل السبل في ترجمة حرفية لمقولة بني إسرائيل لسيدنا موسى: اذهب أنت وربك فقاتلا إن هنا قاعدون. والله ما حصلوا بني إسرائيل حتى. إذ نعبر عن رفضنا لهذا المرسوم فإننا نطالب بسحبه فورا، سحب المرسوم. يعني هذا ليس قرآن كريم، هذا مش قرآن كريم، وجل من لا يسهو، ويمكن التدارك ويمكن الاستدراك. يعني إذا كان في خطأ يتصلح، يرد كل شيء، يرد للمؤسسات، يرد للمؤسسات لتدرسه عشان الكل يتحمل مسؤولية، الكل يتحمل مسؤولية. أبو مازن بيشتغل على التوازي مع سلطة الاحتلال اللي بتهجر أهل الضفة وبتدمر بيوتهم. غني عن التعريف أن سلاح السلطة كالسلاح العربي تماما، لا يوجه إلا للشعوب. أبو مازن بيعاقب اللي يفكر في التصدي للاحتلال، تهجير من البيوت على قدم وساق في الضفة. القضية الفلسطينية يجب أن تدفن، هكذا اتفق العرب مع أمريكا وإسرائيل. وين قاعدة خالتي أنت؟ هيا ضارت هيا نايمين وهدا يطلع علينا محلانا. لما سمعنا هذا الدردب اللي صار، هد الصور وصف ذريعه هون وكامل دارين جوا، صار 7 إيقافات اللي دارين علينا. 83 سنة وأنا قاعدة بجنين وبدي أموت فيها وبدي أظني هون عند أبوي وأمي وجوزي ومقبورة، وبديش بنتهجرش إن شاء الله ما بنطلع من هالبلاد ولا واحد. ما زال في رب شايف الأمي. إحنا مش جايين بيهم، هم احتلونا مش إحنا احتليناهم، هم احتلونا واخذوا أراضينا وبلادنا ودنيتنا. 83 سنة وما زالت تقاوم. الناس في جنين والضفة تخرج ترجع تلاقي بيوتها مدمرة بتعاون كامل بين سلطة الاحتلال وسلطة أبو مازن. جوا هون جوا جدران جون دارت. هيا معرفش ليه افتكرت الراجل ده كان بيتريق على أبو مازن ومقاومته السلمية. فيديو من الذاكرة. أنا مشان الله برجوكم تعملوا مقاومة شعبية سلمية، مشان الله. وين هالمقاومة الشعبية السلمية اللي لازم نعملها؟ مواجهات عنيفة، مقاومة سلمية أبرج بيت عوة. روحوا من هاد، يلا من هنا روحوا، تضلكوش عندنا، يلا روحوا اطلعوا من أرضنا. أيوة المقاومة السلمية أحسن إيش المقاومة السلمية. هاي روحوا من هنا، من هنا روحوا، نقلعوا امشوا، يخس وجهي من هنا. إن شاء الله العصير بيقبل برج رايح، وين الله بيقبل يوم رايح.
ولا شيء جاي. تدعي الجميع يسووا هيك؟ المقاومه السلميه، انا مع المقاومه السلميه بس. المقاومة السلمية هي خيار العرب الوحيد، بلدشة الدقة هي خيارتهم الوحيدة.